دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناه الميمه وبناتها. اليوم غادي نحضر معكم واحد الوصفه للشفاء الكحه او السعال. بمناسبه دابا هذا الفصل الشتاء والبرد، وليداتنا كيبقاو يكحبوا ويبقاو سميتو السيروات ما كيقديوش. يعني انا بعدا على تجربتي هاد الوصفه هذه كنديرها لولدي، كيحقر عليه البرد بزاف، الرواح والكحه. هاد الوصفه هذه راه فعاله 100%. كنحتاجو فيها واحد اللفته على هاد الشكل هذا. انا دابا غير حاطاها زعما موقفاها في الكاس باش ما هنايا واحد الطريف تاع الثومه محكوك، واحد الطريف تاع بصيله حتى هي مشلضه رقيقه، وتكون بصله حمراء، معلقه ديال العسل حر. وتيقوني هاد الوصفه هذه راه فعاله 100%، نتيجتها مضمونه. كنشدو اللفته هكا، كنحيدو لها هاد الرويش ديالها بحال هكايا، الطريبيش ديالها بحال هكا، ولكن كنحتفظوا به حيت في الاخر غادي نغطيو به. كنديروا واحد الحفيره بحال هكا الوسط، حفيره ما نخرجوهاش على برا، باش ما يخرجش لينا داك السائل اللي بغينا حنايا، حيت هذاك العسل ومع ديك البصله والثومه غادي يولي كلشي بحال الماء. وتبقاو تعطيو لوليداتكم بحال هكايا، حتى من الدراري الصغار الرضيع حتى هما راه كتليق ليهم، راه زوينه وما فيهاش شي ضرر على الصحه ديالهم، وراه مضمونه. يعني على التجربه، جربوها وردوا عليا الخبار، وديروا لنا لايك وفعلوا الجرس. وراه كاينين وصفات اخرين ديال البرد بالنسبه للزكام وبالنسبه للرواح والكحه. دابا غادي نشدوها، هي درنا دابا هاد الحفيره بحال هكايا، ما نخرجوهاش على برا. كنشدو هذا الضريس تاع الثومه بحال هكا، قياس ديالنا بحال هكا. كنشدو شويه من هاد البصيله بحال هكايا، وكنحطوها هنا في الكاس. ديروا كاس ولا ديروا شي حاجه، المهم اللي غتثبت لكم هاد اللفته. وكنديروا عليها هاد المعلقه ديال العسل صغيره، معلقه صغيره، ولكن يكون عسل حر من الاحسن. اللي ما متوفرش عندها تقدر ديرها السنيده، حتى هي تعطي النتيجه ديالها مضمونه. صافي على هذا الشكل هذا، وكنسدو عليها. صوبتيها في الصباح، كتبقى من هنا من الصباح للعشيه راه كتعطي، كتولي كيولي طالع لك هذا الماء هنايا الفوق. كتعطي لولدك ولا بنتك معلقه بحال هكا في الصباح، معلقه في الغداء، معلقه في العشاء، وان شاء الله غادي يجي على خير. وديال الليل ما تعطيوها لهم حتى يبغيو ينعسوا، يعني ما يشربوش عليها الماء. وهذا اللي بقى لينا هنا ديال اللفت راه ما كنرميوهش، حتى هو راه كنحكوه، وكنزيدوا عليه الثومه، كنزيدوا عليه ثاني البصيله، وكنزيدوا عليه ديك المعلقه العسل، ونغطيوه بشي حاجه بحال هكا. حتى هو راه فعال بحال الشكل ديال هاد اللفته. احنا غادي نصوبو ونتلاقاو معكم ونوريكم الطريقه ديالو. ما تنساوناش في لايك، وتبارك الله عليكم، والله يجيب الشفاء للجميع ان شاء الله. هانتوما دابا كتشوفوا كيف ما قلنا لكم، هذيك البصيله وداك الفيت، هذاك القاع ديال اللفته اللي حيدنا من الداخل، راه حنا ما رميناش، حكينا، زدنا عليه بصيله، ثومه، معلقه العسل. داكشي اللي درنا في اللفته الوسط درناه في هذه. دابا غادي نسدو عليه بحال ما هكايا، ونخليوه حتى يطلق لينا ديك الميه ديالها. راه كيولي سائل داك الماء مهزوز الفوق، هو اللي كتعطيو لوليداتكم، كتهزو بالمعلقه وكتعطيو لوليداتكم. مثلا دابا هاد اللفته هادي سالا منها داك الماء ديالها اللي كيعطينا ديال السيروم، نعاودو نحيدو داك البصيله وديك نعاودو نزيدو طريف تاع الثومه، نزيدو طريف ديال البصله ثاني حمراء، ومعلقه ديال العسل، ونعاودو. راه تبقى تستعملي لنا هاد اللفته واحد اليومين. ايوا والله يجيب الشفاء للجميع، الله يحفظ وليدات المسلمين اجمعين كاملين، وتبارك الله عليكم. وديروا لنا لايك وفعلوا الجرس باش يبقى ديما يوصلكم الجديد. ها الوصفه ديالنا من بعد ما داب داك العسل، كيجي على هذا الشكل هذا. تصفيوه بحال ما هكا، معلقه بحال ما هكايا، كتعطيوها لوليداتكم وحتى الكبار حتى همايا راه يشربوه. هو راه فعال، راه نتيجته مضمونه 100%. وجربوه وتيقوني راه غتعجبكم هاد الوصفه، لانها مجربه وفعاله، وما نعطيوكمش شي حاجه اللي حنا ما مجربينهاش. ايوا ودعمونا وديروا لنا لايك وتشاركوا في القناه، يبقى ديما يوصلكم الجديد.
ونتلاقاو ان شاء الله فيديوهات اخرى ان شاء الله بحول الله. خليتكم على خير، والله يجيب الشفاء للجميع ان شاء الله.